خوتي أنا تعجبني الدنيا كي تدور. المنتخب الوطني الجزائري تم إقصاؤه سابقا من توكو كارل إيكامبي اللي سجل علينا ذلك الهدف القاتل الذي قتل أحلام الجماهير الجزائرية وما تأهلناش لبطولة كأس العالم في سنة 2022 بدولة قطر. اليوم حدث نفس الشيء ولكن الضحية كان منتخب الكاميرون في المباراة اللي جمعت بين المنتخب الكاميروني ضد منتخب الكونغو الديمقراطية في المباراة الفاصلة المؤهلة إلى الدور القاري ثم إلى بطولة كأس العالم. منتخب الكاميرون شحال هو صامت في هذه المباراة، استقبل الهدف في الوقت القاتل، الوقت البدل الضائع من مبيمبا، مما أدى إلى صدمة لجماهير منتخب الكاميرون وكذلك أيضا المنتخب الكاميروني صامويل إيتو والجماعة نتاعو، وبالتالي تم إقصاؤهم من المونديال. المنتخب هذا شارك في العديد من الطبعات الخاصة بالمونديال ولكن هذه المرة كان العكس تماما وحدث له نفس الشيء اللي حدث مع المنتخب الوطني الجزائري. التاريخ يعيد نفسه ولكن الضحايا تختلف، سابقا كان المنتخب الجزائري، اليوم كان المنتخب الكاميروني. فاعطونا رأيكم في التعليقات. صراحة أنا جد سعيد بهذا الخبر. ومبيمبا نقول له بارك الله فيك على تقديمك ذلك الأداء والهدف الذي ذاق المنتخب الكاميروني نفس مرارة الهدف نتاع توكو كارل إيكامبي.